السلام عليكم ومرحبا بكم خياتي، ان شاء الله la vidéo هذه تصيبكم كامل صحاح ومهنيين. La vidéo تاع اليوم حنشارك معكم طبق جزائري تقليدي واللي هو عصبان مرافق مع بكبوكة حويرة، وش نقول لكم ميدمة وحويرة كما يحب الخاطر. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اول حاجة هنا عندي دواره يا البنات، حكمت دواره نقيتها bien هكاك تحت العين، من بعد زلطتها غير بالماء السخون، وحكمت هذوك المرافق كما الريه هذيك غليتها، كما المصارن كذلك فتحتهم كرتهم شللتهم مليح في الماء والملح، خليتهم في الماء والملح، من بعد ربطتهم وغليتهم. يعني الحاجة اللي تحب اللي توالم تتغلى غليتها، واللي ما تتغلاش غير نقيتها هكذاك. هنا حكمت هذيك الريه قطعتها الصغيرة هكذا، المصارن قطعتهم الصغار، الشحام يعني واش لازم يتقطع درته لداخل. وهذيك الدواره اللي معوجة les des chutes هذوك حطيتها de côté باش ندير بيها بكبوكه. اما الدوارات هذوك الشابين هذو les morceaux الشابين هنا راح نعمرهم عصبان، وهذو اللي خليتهم باش نديرهم بكبوكه. شوفوا شوية دواره وشوية ريه وشوية تاع شحم، هذو راح ندوزنهم بكبوكه. دوك نوري لكم واش حندير هنا داخل العصبان. البنات كنت درت لكم فيديو سابق واحد ما شفيتش لا العام اللي ماشي العام اللي فات، لا لا لو العام اللي فات الله يعلم. كنت كومونديت هكذا قبل العيد، ما جانيش حتى ليلة العيد، يعني درته لكم بالزربه ليلة العيد، mais هكذاك والحمد لله حطيته ليلة العيد. هذه مرة جبت لكم العيد قبل وقته، هام اليوتيوبرز يجيبوا رمضان، انا جبت العيد الكبير يعني جبته قبل الوقت. اول حاجة واش درت الدرسه هذيك واش درت فيها؟ درت فيها الثوم ودرت فيها الملح ودرت فيها العكري ودرت فيها فلفل دريس هذاك الحار الصغير اللي يحرق حار تاع الصح. درس وقسمتها en deux. درت هنا الدرسه ودرت ربطه ونص تاع حشيش ودرت هذاك ال bol الصغير تاع اللبن درتو روز. كي شمختو مليح شللتو غليتو نص طياب الله يبارك جاني قريب نص باطه. Alors درت la moitié ما درتهاش كاملة parce que بان لي بزاف. وهنا درت مغرفه طماطم مصبره ولا طماطم العلب، ودرت مغرفه ونص زيت باش يجيني طري لداخل. وراني ندير في les épices اللي هما درت شوية فلفل الكحل، درت شوية كروية، وهذا كمون. مع التالي دوق راح ندير شوية ملح puisque كي درت غير شوية ملح هذا مكان. نخلط، شوفوا نخلط الكل مع بعض، نعجنها هكذا نخلطها مليح باش هذا الثوم هذو les épices كامل يدخلوا في بعضهم. شوفوا البنات كان اللي يدير لهم، كان اللي هنا يدير زبيب، صحاب الغرب يديروا الزبيب، كان اللي يدير حميصه، كان اللي يدير جلبانه، mais حنا ما نديروا لا زبيب لا حميصه لا جلبانه، نخليوها هكذا. وانا كي درت la cuisine واحد الوقت كي كنت نتعلم في la cuisine تاع internationale تاع les hôtels et tout، دارت لنا فيهم la viande hachée اللحم مرحي، قالت لنا تقدروا تعاونوها ب la viande hachée. درتها مرة ولا زوج الصح تجي بنين عسل. وشنو تجي مكلفة، قلت لكم تجي فيها la viande hachée لداخل. وحبيبتي واش يقولها راجلها؟ يقولها ديري لي شوية كبده لداخل. انا ما سيتهاش بالكبده، mais سيتها تقول لي est-ce que تجي شابه بالكبده ولا لا لا، يعني mais دوك راه كلش غالي، الواحد يدي فكرة، وان شاء الله ربي يفرج وينقصو كما نقولوا الكباش باش الانسان كامل يقدر يشري. هنا بعد ما وجدت الحشوه هنا راني نخيط في العصبانات تاوعي. شوفوا وين تكون هكذا معوجة ولا وين تكون زايدة ولا نحيها نديرها في البكبوكه. انا نحب البكبوكه. شوفوا البنات المرة اللي فاتت كي درت لكم انا هك حنا هكذا نطيبوا، يعني قلت لكم هذه الوصفة رفتها من عند امي ربي يحفظها. نخدموا العصبان بصح ما نطيبوهش على الماء ولا نطيبوه هكذاك بوحده، حنا نطيبوه على بكبوكه. يعني بزاف اللي كي درتها استعجبوا قالوا لي يا ام هبه طيبي العصبان مع البكبوكه، قالوا لي احنا نطيبوا بكبوكه وحدها ونطيبوا عصبان وحده. قلت لهم لا لا، قلت لهم احنا نطيبوا deux en un، حنا هكذا والفنا هكا مع يما تخدم هكذا. كان بابا ربي يرحمه يجيب لنا هكا ماشي زلالف. يجيب هادو الدواور، يجيبنا بزوج وثلاثة الله يبارك، نقيوهم انا ويما نسقموهم ونديرو بكبوكه. نديرو، كنا عيال الله يبارك هذاك الوقت، كنا ملمومين كامل الدار خاوتي. قلت لكم نديرو هكذا، نخدمو العصبان ونطيبو طنجره نتاع بكبوكه ونرميو العصبان لداخل يطيب. من بعد البكبوكه ناكلوها هذاك النهار، ناكلو البكبوكه والعصبان نخبيوه في المجمد. كيفاش نديروه؟ كيفاش ناكلوه العصبان؟ ساعة على ساعة تجبد لنا هكذاك على 10 ولا 11 هكذا، تفتح لنا وحده ولا زوج تفورها لنا، ناكلوها هكذاك مفوره بالقارص، تجي عسل بنينه. شتو كي يكونوا العيال تتلموا على الحاجة تجي عسل. ولا ساعة ساعة كي ما تصيبش هكا واش طيب ولا واش دير، تحكم تفتح زوج ولا تفتحهم ودير لهم الثوم ودير لهم قرعه، كل اللي زعما حطيبي بكبوكه دير هكذاك، وتفتح زوج هكذاك لداخل ولا ثلاثة، وتجينا كلي بكبوكه تجي هايلة هكذا ناكلوها. وكاين اللي يحب ياكل ما خاوتي، كاين اللي يحب ياكل حبته ياكلها هذاك النهار. هذه هي، هنا هكذا نخدمو. على هنا كي تزوج وجيت لداري هكذا رجعت نخدم كيما دير يما هكذا، نشري وحده ولا زوج ولا واش كتب ربي ولا العيد ولا، ونخدم ندير بكبوكه. انا اصلا ولا بيتي يحب البكبوكه، انا اللي نحب العصبان، انا وايمن نحبوا العصبان وهو يحب البكبوكه. قلت لكم ندير كيما كانت ديرنا يما ربي يحفظها، وساعة على ساعة نجبد وحدة هكا نفورها تجي عسل تاكلوها هكذاك، ولا ديروها كيما نقولوا تدرسولها ولا وتفتحوها لداخل تاني تجي ما شاء الله. هنا راح نطيب بعد ما خيطته كامل صح، شد لي اليد، قعدت نخيط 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 قريبا نص نهار وانا معاه. هنا درت الدرسه الباقية اللي قعدت لي، ودرت شوية زيت شوية شحم. شوفوا البنات الشحم تاعو جا شباب rose الله يبارك، يعني خريف صغير شباب ما شاء الله. قلت لكم في الطنجره تاعي ولا في la cocotte درت شوية زيت شوية شحم، درت الدرسه هذيك اللي قسمتها على زوج، درت الطوماطيش تاع حبه طوماطيش تاع الحب، درت مغرفه طوماطيش مصبره، ودرت مغرفه العكري تاع الطرشي اللي خدمناه. هنا رميت هذيك الدواره ديالي وشوية شحم والريه هذيك اللي قطعتهم les petits morceaux، قليتهم مليح ورميت شوية حشيش. البنات هنا الدواره يوالمها الحشيش ماشي المعدنوس، تجي معاها الحشيش. وهنا هاني نرمي في العصبانات تاوعي هكذا نرميهم. شوفوا مع الاول يبانوا كبار، ومن بعد كي يطيبوا ولا يتقلصوا في الطياب. هنا درت هذه الكمية، من بعد تيك خفت قلت ما حبيتش نعمرهم بزاف. هنا راني دايرة زوج دواور يا البنات، ماشي وحده، هذه الكمية ماشي تاع وحده، نتاع زوج دواور زوج غرانق الله يبارك. شوفوا غير في التقليه برك، شوفوا بداو ينتفخوا البنات. هنا كي درتهم كي رميتهم في الطنجره ولا في la cocotte تشكيتهم بالموس parce que تخافوا يترتقوا ولا كش حاجة، تشكيتهم بالموس ورميتهم. هنا زدت درت طنجره واحدة اخرى ولا كوكوطه واحدة اخرى، درت فيها غير درسه parce que علاش هنا ما عندها حد هذه la cocotte، c'est pour ça ما خفت ندير كمية كبيرة ولا ما عنديش كما نقولوا حاجة كبيرة، قسمتها على زوج كوكوطات ورميت الحميصه. البنات هاني رميت الحميصه ودرتهم يطيبوا. هنا درت الحميصه ودرت بكبوكه عادية، ولهيها درت غير دوزنت غير الدرسه فقط، خفت قلت لكم الحد يكون بزاف ولا كاش حاجة. شوفوا les cocottes هادو يا البنات ننصحكم بهم، يعني اللي فرج عليها ربي وشراتها ساب، وش نقول لكم روعه روعه هذه ولا غير صح مليحة تاع الجزائر بصح. وشنو طيب اليد كي تعودوا تغلقوا فيها وتفتحوا فيها مع اللي يدي مريضه ولا غير زادت عليا قتلتني، alors رجعت نفضل غير الاخرى. كي شفت العصبانات تاوعي دخلهم طياب، هذيك رميت لها اللفت، واللي منا رميت لها قرعه باش نطيبها. اللفت الله يبارك طابت مخ، والقرعه قعدت شابه الله يبارك. هنا العصبان تاعنا وجد يا البنات، واش نقول لكم شهيتكم في الجنة. جات واحد البكبوكه كيما يحب خاطري وخاطركم، انا نموت عليها البكبوكه والعصبان، يعني هذه الاكلة المفضلة اللي عندي. كي يشوفني مولا بيتي هكذا نطيب فيها ونوجد فيها وني مطولة معاها يقول لي علاش عليك الشقة، علاه تحبي الشقة هذا، تحبي التعب، انت تعبانة وتحبي التعب. يقول لي ديري بكبوكه ونوضي، نقول له ياك انا نحبها، انا نحب هذو الحوايج، تربيت بيهم وكبرت بيهم وصغري كامل جوزتو، نحب هذو الامور. قولوا لي يا البنات est-ce que راني مريضه نروح نداوي ولا كاين كيما انا يحب هذو الامور؟ المهم البكبوكه تاعنا وجدات والعصبان ديالنا وجد، ودوق رايحة نقطع لكم تشوفوه كيف جا لداخل. شوفوا الله يبارك جا ما شاء الله، جا قوة في البنه. هكذاك وحسيتو باللي خصو شوية روز، ما نعرف لا خصو شوية روز، حبيتو plus معمر. la prochaine fois ان شاء الله اذا كتب ربي نزيد له شوية اللحم لداخل ونوري لكم كيفاش يجي. نقول لكم يا البنات اللي شهيتها تسمح لي ونقول لكم شهيتكم في الجنة، وان شاء الله ربي يرزق كل مؤمن ولا كل وحده بهذو الامور تقدر تشريهم وتاكلهم وتفرح روحها وتفرح وليداتها. كاين بزاف اللي يحبوهم وكاين كذلك بزاف اللي ما يحبوهمش. هنا قلت لكم سقيت البكبوكه وسقيت العصبان، نوريكم كيفاش جا. هنا رافقته بخبز خمير هكذا parce que حاجة تاع التغماس. راني نذوق فيها، شوفوا الله يبارك جات بنه مخالفة ما شاء الله. La vidéo تاعنا خلاصت، نتمنى تعجبكم la vidéo ويعجبوكم الوصفات. نتلاقاو في فيديو جديدة إن شاء الله، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.